السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات المبتدئات، اليوم غادي نشارك معكم هاد الكاطو يجي شباب وبنين نتاع ال pochette، ينباع في المحلات. تابعوني، غادي نعطيكم المقادير مضبوطة، ان شاء الله يا ربي يعجبكم. بسم الله. هنا عندي كاس تاع دهان، ناخذ الكاس اللي دائما نعبروا به. هنايا نديرو كاس تاع دهان، والكاس الحاجة اللي ترفدوها تبعوا بها. تبغيو quantité كبيرة رفدوا حاجة كبيره، صغيرة صغيره. المهم انا نعطيكم بهذا الكاس. رفدوا كاس دهان، هاد الزبدة اللي راها هنايا عبرتها كاس، ونزيدوا لها كاس زيت هكا، ونزيدوا لها 4 تاع الحبات تاع البيض، عندنا 4 تاع الحبات تاع البيض. هنايا راني عبر السكر، ناخدو كاس ونص نتاع السكر، ها هو راني دايرته هنايا. نديرو كلشي على ضربه. وعندي هنايا 2 مغارف نتاع لحظة هكا، هذه 2 مغارف راني عبرتها. عندي la vanille نديرو مغرف معمره، نزيدو شوية. وهنا عندي l'arôme نتاع الكراميل، تجي تعطي ذوق شباب لهاد الكاطو. نديرو مغرف معمره هكا، تعطينا بنه شابه لهاد الكاطو. ان شاء الله يا ربي يعجبكم. ناخدو batteur هنا يليق نضربوه مليح مليح حتى يرجع كريمي. اللي ما عندهاش ال batteur ولا حتى بال fouet وتضرب مليح. اذا شوفوا كيف الصباح كريمي هاد الكاطو، شحال ما ضربتوه يجي مليح. هنا نقلع ال batteur ونضيف الفرينة بالتدريج، ودوك نشوفوا شحال نديرو من الكاس. عندي الكاس الاول تاع الفرينة، ندير معاه مغرف صغيرة نتاع خمارة تاع الكاطو، ومغرف صغيرة نتاع بيكربونات. درنا مغرف صغيرة نتاع خمارة تاع الكاطو، ومغرف صغيرة نتاع بيكربونات. هادي عندي هادي. اذا نزيدو كاس واحد اخر، نزيدو الكاس الثاني، ندخلو هاد 2 كيسان ونضيفو بالتدريج ونشوفو شحال تدخلنا من كاس، لخاطرش هنايا كاين الفرينة اللي تشرب وكاين اللي ما تشربش. نحاولوا غير ب la spatule هكا. اذا شوفوا مازال جارية، نزيدو الكاس الثالث، نضيفو الكاس الثالث. هاد العجينة غادي ندخلوها في ال pochette. هاد الكاطو هو petit four اللي ينباع في المحلات، هذا هو la recette تاعه. نزيدو الكاس الرابع، نخليوها شوية شوية جارية، ماشي حكمه روحها بزاف. اذا نزيدو لها كاس. واحد اخر. الكاس الخامس. اذا شوفوا درنا 5 كيسان، غادي نزيد لها 2 مغارف، 5 كيسان و2 مغارف نتاع الفرينة هكا. ندخلو هاد 2 مغارف. اذا البنات راني زدت واحد المغرف ما وريتها لكمش، يعني 5 تاع الكيسان و3 مغارف معمرين تاع الفرينة. هذا هو القوام تاع العجينة، شوفوا يجي كريمي وممطوح حكمه روحها شوية. نجيبوا ال pochette والسني ونبداو نشكلو. اذا اني درتها في ال pochette، شوفوا كيفاش تخرج كريميه بكل سهولة. وديروهم متقادين، تبغوا كبار تبغوا صغار. هاد ال petits fours يجيو بنان وكيما تاع برا ان شاء الله اللي يبغيهم. هذه هي la recette تاعهم. وديروا الاشكال اللي تبغيو، مثلا هذا الشكل هذا. هاك الشكل هذا تبغيو، هاك تبغيو دوائر، تبغيو كيما تبغيو. عفوا، نكمل بهذه الطريقة ونديروهم يطيبوا، ومن بعد نشوفوا كيفاش ندير لهم الديكور تاعهم. اذا هذا هو الكاطو، هاني درته petits fours، هو طاب. ديروه يطيب حتى يحمر. شوفوا كيفاش طاب بهذا الشكل هذا، ويجي طري ويجي ما شاء الله. هنايا غادي نلصقوه، هذه راني لصقتها. نديرو له لصقوه ب confiture ولا ب nappage، ولا انا عندي هنايا nappage. ساهل هاد العملية سهلة. شوفوا كيفاش تجي. نزيدو واحدة اخرى باش ما بغيتو تلصقوا الحاجة اللي تكون عندكم بهذا الشكل. ناخذ وحده، شوفوا وحده اللي قد هذا الشكل هذا. شوفوا يجي ما شاء الله. وهنا عندنا شوكولا، ناخذوه. تبغوا ديروهم صغار تبغيو كبار. شوفوا بهذا الشكل هذا يجيو ما شاء الله، يقعدوا طريين. شوفوا نديروها هنا تيبس الشوكولا باش تنشف. شوفوا ما شاء الله. نعاودوا وحده. اذا نكمل بهذه الطريقة، نخليهم حتى ينشفوا من الشوكولا ونديروه في الطبق التقديم. اذا ها هما في طبق التقديم، شوفوا كيفاش جاو، يجوا بنان ويجيو ما شاء الله كيما تاع برا. نقسم لكم وحده تشوفوا طراوه، شوفوا شوفوا هذه، شوفوا ما شاء الله. اذا هادو هما les petits fours، ان شاء الله يعجبوكم، تنجحوا فيهم ان شاء الله يا ربي. مع السلامه.